هي عندنا. هادشي كان 18 اكتوبر 1970، كان مدينة مراكش، كان السي دريس تبع. انا في دابا في حلقات متسلسله ديال السي دريس تبع، عندي هم عندي هنا قدام تندوزهم، تنحط لي دوسات دوزها هنايا. وكما قلت لكم غادي نجبد حلقات اخرين اللي ماشي ديال السي دريس تبع. المهم غادي نكملوا هذا الشهر كله حلقة في النهار، واخا راه فيها تماره، واخا ان من الناحية الصحية ديالي راه شوية ثقيل عليا هادشي ويضغط عليا، ولكن عهدتكم وغادي نوفي بالعهد ديالكم. سي دريس تبع كما تعرفوا هو اللي ورايا، هو اللي في الشاشة، الله يرحمه. كان في التاريخ اللي قلت لكم كان تيتفرج في الكره، كان لعبه كوكب المراكشي مع المحمدية، كانوا لاعبين في مراكش، كان هو في الملعب، ما كانش خدام، كان جالس في الملعب هو وصحابه. تيقول كان الملعب ذاك النهار زاهر، الناس عرفوا الناس ديال الدقة المراكشيه، وعرفوا عندنا المراكشيه الدقة ديالهم، وعرفوا ذاك الاغاني ديالهم، الاهازيج ديالهم المراكشيين. منهم اليوم تنشوفوا السيبانه والفرقة ديالو الله يعاونو، هو صديق ديالو عزيز عليا. تنشوف بزاف فرق اخرين اللي قدام وجداد، فراقي ديال مراكش اللي توحشناهم في هاد كورونا، توحشناهم بزاف، ولكن ان شاء الله قربت الامور ترجع لمجاريها، قبل نسمعوا عاوتاني مراكش الاجهزة ديالها، الناس ديال مراكش، اصحاب الدقة في مراكش، كلشي غنشوفوه، الطنجيه كلشي غنشوفوه ان شاء الله قرب الحال. ونعرفوا كما قلنا ذاك الملعب كان سخون، ذاك الملعب ذاك النهار الكوكب المراكشي مع المحمدية، جوج فرق من الفرق المعروفة في المغرب، واللي كانوا ديك الساعة في ال première classe القسم الاول. كان واحد الماتش كبير، كان السيد تبع ما خدامش هو وصحابو جالسين تيتفرجوا. واحد الوقت تيبان واحد البوليسي جاي هاز الراديو وتيشوف في ال tribune، تيشوف الناس جالسين، تيشوف. حنا تنعرفوها القضية هذه، حنا البوليس تنعرفوها، البوليس اللي خدموا في l'activité واللي خدموا في الشرطة القضائية تيعرفوها. تهضرش على الناس اللي كان عندهم الزهر ما خدموش في الشرطة القضائية، كانوا في المكاتب داخلين ولا كانوا في المعهد تيقريو ولا كذا ولا كذا ولا كذا، ما كانوش داخلين في الشرطة القضائية، ما يعرفوش. حنا ما عرفوش خدمتهم، ما عرفوش الخدمة ديالنا ديال الشرطة القضائية والعذاب ديال الشرطة القضائية والثمنات ديال الشرطة القضائية او ديال الامن العمومي او ديال الاستعلامات العامة. ما تعرفوش، بعض الناس ما تعرفوش هاد الثمن هذه. كنا تنكونوا في عرس جالسين، عرس حنا تنضحكوا، بوليس جالسين، وتيبان لك بوليس يجي من الراديو، والله عيطوا علينا، تيجي تيقول لك نتكلم، بغوك ما بقات شي جريمة ولا كذا كذا، نوض قاعد. او بعض المرات حتى تكون جالس في دارك، جالس في دارك تشوف الطوموبيل بوس ملي يجي تقول يا ربي السلامة، وما جايين عندك يلاه تخدم. وانا وقعت لي واحد القضية غريبة، خرجت la retraite التقاعد، وعندي واحد الدار انا عندها واحد البالكون تيشوف في الشارع، وتنكون جالس في الليل تنشوف الطوموبيل جاي من هيه، وانا خرجت من واش تقاعدت لا شي 6 شهور ولا عام تقاعدت، تنشوف الطوموبيل من هيه البوليس جاي، تنقول مدام اي هما جايين عندي عاوتاني، نصحاب باقي خدام. تقول لي مرا تريح جايين عندك تقاعدتي، تنقول تلفت، تصحاب باقيين جايين عندي، باقي يقول لي الله التماره يلاه الخدمة، لان يقدروا يجوا عندك فوق ما بغاو. هادشي اللي عندنا في البوليس، فوق ما بغاو توقع شي حاجة، ما كاينش انا راني في الدار وما خدامش دابا، يجيو عندك يجيو عندك. راكم تشوفوا رجال الشرطة الله يعاونهم. وشاف وداك وسيد تبع، عرف ذاك البوليسي تيقلب عليهم، هو هز يدو دار ليها والاخر قال لي هبط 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 هبط. السيد تبع قال لي اش كاين؟ قال لي واحد crime، واحد الروح طايحة في واحد الدار، واحد المراة مقتوله في واحد الدار. السيد تبع خلى ديك الماتش وصحابو نوضوا مشيو. الاخبار ديال الماتش دابا جينا من بعد شكون غيغلب. شدوا الطريق ومشاو، مشاو للمدينة القديمة ودخلوا، لقاو البوليس واقفين تما تيتسناهم. تيدخلوا داخل الدار، واحد الزنقة فيها واحد العدد كبير ديال الديور، دوك الديور مقاربين، دوك الديور صغار، ولقاو وسط واحد الدار، في الدار فيها ثلاثة بيوت وكوزينه بلديه قديمه، لقاو واحد المراة بنت مقجوجه مقنبه وطيحه في الكوزينة ميته، ولقاو مراة كبيرة تبين من بعد بان امها عندها شي 80 عام حتى هي مقجوجه بنفس القنبه، ماشي نفس القنبه، اي ذاك اللي قتل جاب قنبه واحدة وقسمها على جوج، هذه قج بها البنت ومقتوله، وهذه قج بها المراة ومقتوله. قج ديك البنت واحد العنف اللي حاشاك تبولات تحتها. ونقول لكم واحد القضية، واحد الخرجه، الخنق تيسبب البول في القتل، هذه تعرفوها مولين l'autopsie، الناس ديال l'autopsie، كما هادشي غير اشارة ولا معلومة يفهموا في ساعة بانه واش منتحر ولا ما منتحرش، واش مقجوج ولا ما مقجوش. البنت كانت مقجوجه ديك القنبه، والام مقجوجه ليها حتى هي. Bon، حيدوا القنبه على البنت عنقها وحيدوا المراة عنقها، وهما يلاحظوا بان المراة باقا سخونه، باقا سخونه. قلبوا لها مزيان، تلقاو باقا تتنفس، عتقوا المراة باقا حيه، هزوا ديك المراة داوها، مراة كبيرة عندها 80 عام. Mais البنت الاخرى هذيك ميته، تاكدوا منها بان ميته. جاو الناس ديال التشخيص القضائي، بقاو تيقلبوا مع البصمات وتيخدموا، لاحظوا واحد القضية بان هذيك القنبه اللي مقجوجه بها البنت هي. نفس القنبه اللي عند المراه، اي قنبه وحده وتقطعت على جوج. اللي جاب قنبه قطعهم على جوج او جابهم مقطعين على جوج. ولكن داك القنبه فيهم واحد الميزه، انهم تشوفهم فيهم الريحة ديال البهايم، ديال الروت ديال البهايم. اي هاد القنبه كانت مكلفة شي بهيمه، شي بقرة ولا شي حاجه، من خلال الريحة ومن خلال الروت اللي لاصق فيها. اذا هذا اللي قتل جا من برا وقتل ومشى. هذوك الناس فقراء بؤساء ما عندهمش. هذا ماشي جاي يسرق، هذا جاي يقتل، هذا جاي على نيه القتل. قلب شي شوية هنا وهنا وهنا وهنا، ولكن ما كاين ما يدي، وجا على نيه القتل. كما قلنا لكم، ردوها للسبيطار، المستشفى. الطبيب قال لهم هذه داخله في كوما، غتبقى عندنا داخله في كوما. تيقول سيد تبع في المسطار ديالو، عينيها ولاو حمرين حمرين حمرين، rouges rouges rouges، يمكن الدم تجمع عليها تما في عينيها، وباقي حيه وكما تتكلم ما تهضر، والبنت ميته. دار المعاينه، هزوا البنت داوها. ولكن واحد القضية مهمه، بقاو تيقلبوا شي حاجة يحجزوها من غير القنبه اللي حجزوها وداوها كمحجوز. القنبه باش مقتولين، لقاو واحد تصويره مقطعه مقطعه مقطعه، طرف صغار مقطعه في الارض، وبقى تيجمعوا كاغيط بكاغيط، كاغيط بكاغيط، كاغيط بكاغيط. من الحوايج اللي تذكر السيد تبعنا، قال واحد البوليسي ديال الكسوة قال لهم اش غديروا بهذيك الكواغط تجمعوهم؟ سكوتلاند يار، هاد سكوتلاند يار ما تعرفش، ماشي المهمة ديالو، ماشي خدمته، ما تعرفش، هو خدمته حاجة اخرى، وداك الشيء ما عرفش ليه. هنا البوليسي باش خصو يطور راسو ويعرف ويزيد يطور. اذا كان في الهيئة الحضرية وكان عنده ال tenue، تيلبس ال tenue، يزيد يعرف بزاف على السلطة القضائية ويزيد يعرف المستعلمات العامة ويزيد يعرف، يزيد يعرف، ما يحصرش افكار ديالو غير في خدمته ديك اللي خاصة به. في المرور يبقى في المرور، في الهيئة الحضرية يبقى في الهيئة الحضريه. لا، خصو يعرف كاع دوك المستخدمين معاه، كل واحد شنو هي الخدمة ديالو، ما تعني الخدمة ديالو، ويحاول يتقرب من الناس ديال الشرطة القضائية ياخذ دروس، ومن المستعلمات العامة ياخذ دروس، ومن الناس ديال الدوائر ياخذ دروس، الامن العمومي ياخذ دروس. هذا هضرت مع الشرطيين. ها هو البوليس شافهم تيجمعوا وريقات مشرقين في الارض، قال لهم سكوتلاند يار، زعما تصحاب اللعبة تنضحكوا، شوف اش خرج من هذيك الوراق. جبت وريقات، ديك التصويره مقطعه طراف، ديك التصويره داوها. هادشي ما عندهم ما يديو. قلبوا على شي حاجة خلاها هذاك اللي قتل، ما لقاو والو. داو ديك الوراق، مشاو داروا المعاينه، مشاو فحالهم. جمعوا ديك الوراق، ديك الورقه، وستفوهم ورقة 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 ورقه، تيستفوهم. عطاهم لواحد السيد في السيد ديال التشخيص القضائي، وكلفوه باش يجمعهم ينظمهم على خاطرو. والسيد اضطر يسد عليه المكتب وبقى خدام فيهم تقريبا واحد 3 السوايع باش خرج ديك التصويره. خرجها واحد التصويره والنور ديالها شي كلمات عاطفيه: انا تنبغيك وتنحبك وانا كذا وانا اتفقنا على الزواج وغادي نتزوج بك وغادي تكوني هذا وغنكون هذا وغنكون هذا. كاتب لها شي رساله. bon، واش مالك؟ شكون هذا اللي كتب لي هذه الرساله؟ شكون هذا اللي جاب لي هاد الرسالة هذه؟ ولتحت كاتب سعيد، كاتب سعيد. شكون هاد سعيد؟ بقاو البوليس تما تيقلبوا، تيسولوا الجيران، تيسولوا هذه، تيسولوا هذه. الناس من تشوف الروح تيخافوا، تيقول لك شي حاجه، يقول يلاه معنا انت. ما قال ما شي حاجة الا معنا انت، هذا غلط. المعلومات تتعطى كما تنقول ديما انا، الوطنية هي تدفع واحد السيد يعطي معلومات للشرطه، ماشي التبركيك. الوطنية ديالو، انا نعطي المعلومات للشرطة راه من الوطنيه، وليس من ديك الهضرة ديال التبركيك وشكموا باللغة وقالوا. الهضرة هذيك خاويه، هذيك خصها تمحى. هذاك السيد، هذيك السيده، جاو عند واحد السيده، قالت لهم ودي هاد السيدة هادي اللي ماتت، عطاتهم سميتها وكنيتها، جارتنا، وهاد السيدة هادي الخدمة ديالو حنا تنعرفوها. هاد السيدة مومس، اي بنت الهوى، اي سيده تتعيش على الفساد، مرة تفسد في الزنقه، مرة تجي معها شي واحد للدار، هذه خدمتها بها معيشة امها. قالت لهم انا واحد النهار كانت تهضر معايا وقالت لي واحد الدري صغير، صغر مني، قالت لها جا عندي، تلاقيت معاه وجبته للدار وقال لي انا بغيت نتزوج بك، انا ماشي بغيت لهذا الشيء، بغيت نتزوج بك. قالت له هاز فلوس معاه. قالت له عرفتي، درت لي واحد اللعيبة مزيانه، قلت اش غدير؟ بغيتي تزوجني ونباتوا الصباح برج الله. تعشى معاهم، بات معاهم ديك الليله. الصباح قالت لي الفلوس اللي عندك. بقات عنده بزاف ديال الفلوس، تقريبا واحد 2000 درهم ولا 3000 درهم حسب ما تيقولوا هنايا. قالت لي انا نخبيهم لك، بقاو هنا عند امي، انت دابا تضيعهم وكذا كذا. وحيت عنده هو الفلوس، شدوه 3 ايام، ما خرجوش تمشي. 3 ايام هو معاه في ديك الدار، تياكل ويشرب كذا كذا كذا، ومشى في حالاته. هذه عاودتها لها الميته، عاودتها ديك جارتها. قالت لي هادشي اللي قالت لي. فين قالت تيخدم؟ الله اعلم سيدي، ما عرفتش، ما عرفاش، ما قالتش لي. قالت لي غير سميتو سعيد وصافي، شي حاجة اخرى ما قالتهاش ليا. بداو البوليس تيزيدوا يبحثوا مع دوك العيالات، تيبحثوا تيبحثوا تيبحثوا، وصلوا لواحد المراة. ديك المراة عطاتهم شي معلومات تتقول فيهم انا هضرت مع واحد النهار وجا واحد السيد تيدابز معاها سميتو سعيد، دري صغير رقيق ولكن صحيح شوية، تيدابز معاها وبغى يضربها وداك الشيء، تيقول لها ارني فلوسي ما ارني فلوسي، وتتمشي تدفع فيه، تقول لي بعد مني عطيني سبب اتساع، وهزت عليه ما عرفتش عصا وخلعاتو، وهو تخلع مشى في حالته، موتا هاجم عليه ومشى في حالته. وقالت لي هي، قالت لي ودي هذيك، قالت لها اش تخدم؟ قالت لها غير كريسون في واحد الكاميو، تخدم في واحد الكاميو كريسون. هذوك من صيفطوا ديك التصويره، صيفطوا التشخيص القضائي، صوبوا ديك التصويره وخرجوها، لقاوها ديال carte postale، carte postale اللي تعرفوهم، صوره طريقه غير واحد التصويره carte postale فيها مراكش، فيها المنارة وداك الشيء وهذا وهذا، وكانت فيها داك السيد سميتو كان سعيد. هادشي اللي كاين. Bon، هذيك السيدة الثانية اللي قالت لهم، قالت لهم ودي راه قالت لها بانه كريسون، قالت لها اش تيدير؟ قالت لها كريسون في واحد الكاميو، تيخدم في واحد الكاميو كريسون. خدات هاد المعلومات، هادشي اللي عندهم. عندهم carte postale، عندهم واحد سميتو سعيد، un certain سعيد كريسون في الكاميو. مشاو الفرقة الجنائية تدور في مراكش، هذوك هما الكاميونات كاملين، شكون اللي سميتو سعيد، شكون اللي كريسون سميتو سعيد، شكون اللي كريسون سميتو سعيد، شكون اللي كريسون سميتو سعيد. تلقاو واحد كريسون سميتو سعيد. الاوصاف اللي تعطاو الناس، المراة اللي شافتو تيداز ماشي هو هذاك، هذا لونه اسمر وطويل وكذا، ماشي هو. جاو وراو قال لنا ماشي هذا. بقاو تيقلبوا على شكون هذا السعيد هذا اللي هو كريسون. مشاو لل marché gros ديال الخضرة باش يشوفوا الكاميونات اللي تيجيبوا الخضرة ويشوفوا شي كريسون، شي مساعد السائق باش نفسروا هذا سميتو سعيد، ما لقاوش. مشى الكاميونات ديال الرمل تيقلبوا تيشوفوا شي واحد سميتو سعيد، ما لقاوش. ولكن واحد السيد قال لهم ودي واحد سعيد كان تيخدم هنا مع واحد السيد عنده واحد كاميو بيرلي حمر، وهذاك تيهز الياجور، وكان مع واحد سميتو سعيد في هاد الاوصاف اللي قلتو نتوما. هاد سعيد كاين بحال هاد سعيد اللي قلتو. والكاميو بيرلي فين هو؟ قال لي تيجي مرة مرة هنا تيهز الياجور، ولكن هاد الايام عرفت فين غبر مول الكاميو. بقاو تيقلبوا على بيرلي حمراء وتيشوفوا هما اللي تيبيعوا الياجور، تيبيعوا حتى لقاو واحد من الياجور، يا تيجي يهز عندي الياجور، وان هي تيجي مرة مرة. ديك الساعة ما كانش portable باش غيقول غيتصل به، قالوا غيسملوا عليه تيجي. قال لي ودي ملي جيت خبرنا، قال لي واخا. ودازت واحد الوقت، ديك المراة باقا في الكوما ما فاقتش، دازت واحد 4 ايام ولا 5 ايام ما فاقتش، ومول الكاميو ما بانش. ولكن واحد النهار بان داك مول الكاميو، بان جا عند داك مول الياجور، مول الياجور مشى صيفط واحد الى عيط على البوليس، قال لهم ها هو جا. جاو عند داك مول الكاميو اللي عنده بيرلي حمراء، سولوه، قال لي قول لنا واحد سميتو سعيد خدام معاك. قال لهم ماشي كان خدام معايا، ولكن جريت عليه انايا، هذه واحد الشهر هذه جريت عليه، وفنيان ويدو خفيفة، صفار وفنيان. قالوا لي كي داير؟ قال لهم ها كي داير، ها كي داير، ها كي داير. عطاهم الاوصاف اللي عطاتهم المرة الاولى اللي تخاصم معاها. واش هو سعيد اللي قتل ولا غير غاديين هما تارسين سعيد؟ قد يمشيو ثلاث سعيد ماشي هو اللي قتل، ولكن هادشي اللي عندهم يقلبوا على سعيد، قلبوا على سعيد وصلوا مول الكاميو. مول الكاميو قال لهم سعيد كان معاهم مشى بحالته، ولكن سميتو اخويا سميتو الله اعلم من دوار ولاد دليم. هاد الدوار ولاد دليم، هاد الدوار كان في الطريق اللي غادا الاسفي ما بين مراكش واسفي، وهاد الدوار ولاد دليم هو الاعمام ديال ولاد دليم اللي هما كاينين في الصحراء، ولاد عمهم ولاد الاعمام ديالهم. قال لهم هذاك، قال لي واحد المرة انا ولاد دليم، شي اللي عاود ليا، قالت من دوار ولاد دليم تيعاود ليا هذا. مشاو الدوار ديال ولاد دليم، بقاو تيبحثوا تما، بقاو تيبحثوا. شي واحد ما بغاش يقول واحد قاتل، تي واحد ولا سعيد راه تيخدم في كاميو، سعيد تيخدم في كاميو، سعيد تيخدم في كاميو. ما لقاو شيء، كانوا مشاو هما باثنين ولقاو في وجههم ثلاث هو نهار ديال السوق ديال ذاك الدوار، اثنين ما لقاو حتى شي حاجة في ذاك الدوار، رجعوا لمراكش. ثلاث مشاو رجعوا لولاد دليم، مشاو للسوق ديال ولاد دليم. في السوق ديال ولاد دليم علموا الدرك الملكي وعلموا المسؤولين تما بانهم تيبحثوا على واحد un certain سعيد وكذا وكذا. وقال لهم واحد القايد، قال لهم ودي غيجيو عندكم شي مقدمين في السوق، راه تلقاهم تما، دابا نهضر معاهم غتلقاهم نصيفط لهم باش يتلاقاوكم في واحد القهوة في السوق، وتلقاو واحد القهوة عرفهم بها، القهوة ديال السوق القياطن والكفته واتاي وكذا، تما يتلاقاو. فعلا تلاقاو مع جوج ديال الشيوخ، جوج ديال الشيوخ ديال القبيل تما. تعرفوا داك كيما قال السي التباع، قال لك حنا كانت باش سبقنا باش. علمنا ديك القهوة باش حنا اللي غنخلصوا، هما اربعة الناس، حنا اللي غنخلصوا اتاي، نخلصوا الشفنج، ونخلصوا كذا، ما تخليش دوك الناس يخلصوا. ديك الانافه ديال البوليس، كان هو راجل تعرف شنو هي الرجوله، قال لي ما تخليش دوك الناس يخلصوا. لما يجلسوا معنا وكملوا الهضره، قال لك مول القهوه، عندك شي حاجة يخلصوها، الله يرضي عليك. فعلا جا الشيخ وجاو مع شي ناس وجلسوا كاملين، ودارت هضره على اتاي والضحك بدا في الاول وهذا وهذا، وهو يقول لهم سي دريس، حنا تنقلبوا على سميتو سعيد، وهاكي داير، هاكي داير، هاكي داير، وتيخدم في واحد الكاميو ديال الحجر. والاخرين بقاو تيقولوا ديك كاميو، كل واحد تيخمم، سعيد من ولاد الليم، شكون سعيد؟ ياك ما سعيد ولد فلان؟ داك باهم قال غير فلاحه، هي فلاحه. ياك ما سعيد ولد كذا؟ وسعيد ولد كذا راه هو اللي تيخدم مع ولد فلان، هذاك عمره ما سافر ولا شي حاجه. هما تيهضروا، وواحد البوليسي، واحد l'inspecteur، شاف واحد من دوك الشيخ، قال لي شتي هذا لمن تيشبه؟ باش نوريك لمن تيشبه. قال لي تيشبه ليك الشريف، ذاك الشيخ. او قال لي تيشبه لك تماما. فهاد سبحان الله العظيم، عاطي في وجهك، عاطي في الشبه ديالك، سبحان الله العظيم. ناض الشيخ الاخر، ماشي هذا اللي هضر معاه البوليسي قال لي تيشبه لك، الاخر اللي جالس معاه قال لي ايه تيشبه لك، شنو تيشبه لك؟ ياك ما سعيد ولد خوك؟ قال الاخر ايه عندي واحد سعيد ولد خويا، ولكن هذاك مسخوط الوالدين، هذاك جاري عليه باه، هذاك تاع كان في بشحال شفار هنا، ما يسواش هذاك، اجري عليه باه، اجري عليه خويا كاع، ما بقاش باغي كاع، اش غيدير به، كذا ما كذا ما كذا. قال حنا بغينا هذا السعيد، اجري عليه باه. اي قال انا با في ولاد ليم، راه تما كاين في الدوار، راه با باقي تما في الدوار، راه مطلق امو، متزوج مرة اخرى وكذا وكذا. نعتوا لهم ذاك الراجل، رجعوا هما الدوار ولاد ليم وسولوا على ذاك الراجل، سولوا عليه، لقاو واحد الراجل كما تيقولوا حاد المزاج، واحد الراجل مقلق وما تيهضرش مزيان حسب الصريح، وما بغاش يستقبلهم وتيهضر معاهم في واحد الهضره. وجاو عنده بقى تيلاطفو، قال له ودي حنا جينا لسعيد، راه عنده واحد المشكلة وكذا. وانا مالي؟ تيقول وانا مالي؟ انا ما عندي لا سعيد لا مولاي، بعيد منهم كاع. ولقاوه هو واحد ولده صغير حدا واحد الغنم، هو تيهضروا معاه تلك وما تيبقى غادي تيقول الغنم ادوز، تيقول الدري صغير اسير، قال الغنم ليه هاد ولا كذا كذا. كان تيهضر معاهم كل ساعه، تيقول لا اشري، حنا تنهضروا معاك. وانا مالي سيدي؟ شنو كاين؟ شنو ساي؟ انا جاري عليه هذاك، ماشي ولدي، جاري عليه، انا ضارب عليه، هذاك ما يجيش عندي انا. طلقت مورايا في الدار البيضاء، وجريت على راه في الدار البيضاء هي ولادها، راني جاية العامين وانا مطلقها، راه هي مشات، هي واحد المسخوطه ديال مشات الدار البيضاء. كل لقيت هاد بنت الناس اللي معيشاني ومكلاني وعاطياني وتطيب لي، تيشكر المراة الجديدة وتيسب في المراة القديمه، وتيقول بان مشات للدار البيضاء دي عامين هي ولادها بجوج، دات مع ولادها مشات لتما، وراه تيمشي عندها هو، يقول يمشي عندها ولا دبر معاها. خوه تا هو الدبر عندي هذا على ولده الصغير، لان ما دبروش تا هو، بغا يوصل عليهم. كل مرة يقول لك انا غنمشي على امي، بغا يوصل عليهم، يزيد غنمشي عندهم شي مرة تما، عجبو الحال، دابا بغا يمشي معاهم. قال الدري الصغير، ولا ولدي مشيتي عند امك الدار البيضاء؟ قال لهم اه مشيت عند امي الدار البيضاء. وتعرف فين ساكن؟ قال اه. اين حومه؟ قال لي ما عرفت. اين در فين ساكن؟ ما عرفت. ولا مشيتي تعرفها؟ نعرفها. تعرف الدار؟ نعرفها. عارف الحومه سميتها؟ لا. دري عنده صغير، عنده 12 عام، وتيقول السي تبع في الهضرة ديالو، تيقول واحد الدري عنده واحد الذكاء خارق، كيفاش تيهضر، كيفاش تيتكلم، وقال واحد العبارات انا لقيتهم هنايا: كم من بلداء يجرون سنوات على مقاعد المدارس، كم من بلداء يجرون سنوات على مقاعد المدارس، وكم من أذكياء في الحقول أو وراء البهائم. شحال من واحد بليد وتلقى العام كله تيقرا، قاعد في المدرسه، قاعد شاد لهم واحد الطابله، شحال من واحد مسكين تيتبع عايش في الفلاحه، في الحقول، وتيتبع البهايم تيسرح، هو راه ذكي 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 بزاف. منهم هاد الدري هذا ما قاري ما والو، لقى واحد الدري ذكي. قالوا له باه ودي هاد الدري الصغير غيمشي معنا للدار البيضاء. قال ما يمشي، قال لي غيقلب على امه، قال لي مشيت نسوا بغى يعيش معاه، قال نمشي نلقاه تما، سير جلس معاه. ما باغيش داك الدري الصغير مسكين، ما باغيش ما باغيش. الدري قال له حنا غنديوه، وداك بوهم قال له ويدي حوايجو، ها شوف راه واحد القميص عنده تما وديك الصنداله يديها ديالو من الدار، زعما بغا يلصقوا في البوليس. البوليس داكشي اللي داروا، خداو لي حويجات وداو، قالوا تما يفرج الله. داوه ودخلوا به لمراكش وتذكروه، داوه بعدا عوموه كما تيقول السي تبع، وشراو لي الحوايج، حوايجات جداد وداك الشيء وهذا، لان كان حوايجات شوية خايبين، وشراو لي حوايج. ولا غدا من مراكش صبحوا ثاني غاديين للدار البيضاء. مشاو للدار البيضاء، مشاو وفات لي، نسيت ما قلت لكم واحد القضيه، لما كنت تيبحثوا على شكون هي ديك البنت، شكون هي ديك السيدة اللي مقتوله، عرفوا بان عندها واحد العائلة في اسفي، حسب الناس اللي قالوا الهضره. صيفطوا واحد الفرقة اسفي. تبحث على ديك العائله، ربما جا شي واحد من اسيق لها، لانه دارت لهم العار وتدير مومسه وتدير فاسدة وعايشة الفساد. كنت شي خوتها وشحال جاو قتلوها ومشاو في اسفي وضربوا يومين ما جابوا حتى حاجه. عندها شي عائلة تما ضربها من الكرم، تعرف عائلتها ما تيجيو عندها، قاطعه معاهم هي، ما تيجيو عندها ما والو، ورجعوا في حالهم. هنا فكرتكم في هذه السيدة شكون هي. ورجعوا جاو الدراري من اسفي، ما لقاو والو. البنت طلعوا شكون هي. رجعوا مع الدري، مشى معاهم للدار البيضاء. الدري الصغير من دخل للدار البيضاء، وما كانش ديك الساعة l'autoroute، كانت la route nationale داخل معاه. هو من قرب الدار البيضاء هو تيقول سير زيد زيد مازال زيد زيد سير دور من هاد الزيار تيدوروا. هاي هما البوليس تعجبوا، دري صغير في وسط الدار البيضاء، خاك شي واحد كبير يمشي جمرة تيغلط. انا دابا تمشي لبعض المصالح في الدار البيضاء، وبعض المرات في الطوموبيل تلقى راسي غادي صايق ماشي تما، نبقى نسول وتنتقلب لهاد الجهة ولا هاد الجهه. وكاين الناس اللي في الدار البيضاء دابا وتيتلفوا في الدار البيضاء. المدن كبرات في المغرب وزاد كبرات. القنيطره هذه، نقول القنيطره المدينه، القنيطره ماشي الدار البيضاء، ولكن خلقوا بعض الاحياء، انا عارف سمياتهم اقسم بالله. تيقول لي بعض الاحياء، هاد الايام سمعت واحد الحي سميتو البحيره. عندنا واحد السيدة بغيت نوصلها، قالت لي ديني البحيره. قلت لها لا، فين جات هذه البحيرة هذه؟ قالت لي في سير ليه حتى غتوصل لواحد الطريق، غادي طريق البحر وغدور. لقيت واحد الدور بزاف تبناو، ولا عمري ما شفتهم. وهذاك الدري غادي بهم وتيوريهم زنقه بزنقه من حتى قال لهم راه الدار، هذيك هي الدار، هي الدار. هبط واحد البوليسي قرب من الدار، بقى تيقلب اش غيدير، شكون اللي غيسول. جا واحد مول الحليب دافع واحد الموتور وتيقول الحليب، ودق على ديك الدار. هبطت واحد البنت وخدات الحليب من عندك مول الحليب، ويتقدم عندك البوليسي. اختي اسمح لي الله يرحم تنقلب على واحد الدري سعيد ساكن هنايا. قالت لي راه دارهم هنايا، ولكن ما جاني عليه عائلته جراو عليه. بغيت السيد تبان معاه، قال ساكن هنايا. جا هبطوا لدارهم، هبط واحد خوه، هبطت امه. قلت له سيدي انا برية منه، انا بالله بالشرع هذاك ما ولدي ما انا بنت امه. ناض خوه قال لي حنا جرينا عليه، ما بقاش تيجي عندنا، هادي شي شهرين حنا ضاربين عليه. تيدور كي البوالي، كل مرة فين تيخدم، كل مرة فين تيمشي. صفار، تحط شي حاجة يديها، الفلوس يسرقها، جرينا عليه. قال لهم وفين مشى هذا السيد؟ قال لهم الله اعلم، ما عرفت فين تيدور، ما عرفت فين تيمشي، ما عرفت. راه قال لك تيمشي ولاد الديم، ديما تما في ولاد الديم، تيعمر السوق ديال ولاد الديم. تنسمعوه صافي، حنا مابقاش تيجي عندنا. ما وصلوا ليه، مشيت تضرب في ال zéro. قال داك خوه واش ما عندكش التصويره ديالو؟ قال لي ما ودي ما عندناش التصويره ديالو. انا واحد النهار كنت تصورت انا وياه في مراكش، وقلنا له واحد السيد كبرها، غنجيو نشريوها من عندك انا وياه. قلنا له كبرها لينا. هو قال لي انا غادي نجيب فلوس وغادي نخرجها، وانا كنت دابا نخرجها، انا ما حضرتش الفلوس، خليتها تما. بعض المرات تندوز مرة ذاك المصور، تبان تصورتنا عارضه. تعرف المصورين تيديروا التصاور ديال الناس اللي مكبرين. قال تنشوفوا راه هي، ولكن ما خديناهاش، ما عرفت باقي عنده ولا لا، والله اعلم. قال له تورينا هذا المصور؟ قال له ايه. مشى معاهم مراكش، مشاو عند ذاك المصور. قال له ودي واحد التصويره فيها هاد الدري هو وخوه واقفين مصورين، وكنتي عارضه، انا كنتي مكبرها. وقال لي اخويا اش تنقول لك، انا ما تيجوش مواليهم وتنقطعهم وتنخلي غير الكادر، تنديروا التصويره اخرى. كنت عطلوا عليا، ما جاوش يديها، ما عندي ما ندير بها، بقى جامعه تما، قطعتها وتندير في بلاصة واحدة اخرى. قال لي واش قد جبدنا شي négatif في هذا وخوه؟ تقلب. قال لي واش غادي نقلب بزاف؟ قال لي ما كاينش فيها بزاف، هذه الروح طايحه، الروح حنا بوليس تقلب من ال négatif. تيقول سي تبع في هذه المسطره ديالو اللي قدامي، ومن 10 الصباح حتى 6 العشية وما تيقلبوا في les négatifs، شوف هذا، شوف هذا، شوف هذا، شوف هذا، حتى لقاو. وكلهم تيدوزوا عند خوه، تيقول شوف هذا، انتم واقفين، شوف هذا ال négatif، شوف، تلقاو ال négatif. وطلبوا من ذاك المصور يخرج عليه، وخرج عليه ذاك المصور، بقاو معاه حتى الليل، حتى كمل التصويره تخرج عليهم، حتى قال لهم خويا، خو هذا هو خويا. وشدوا ذاك خوه وردوه لدارهم، وقالوا لخوه الصغير بقى مع امك، بقى هنا مع امك، puisque انت بغيت تجي عند امك. وما شدات ورحبات به، قال الحمد لله اللي وصل عندي ولدي الصغير، تشوف فيها خير. ورجعوا لولاد الدين، رجعوا وقالوا الناس ديال الدوار والشيخ، قال شوفوا هذاك السيد، انا تنقولها لكم، ها تصويرته، ها سعيد، راه تعرفوه. صافي خرجوا العيب، ما بقى ما يدار، وهذا الشيء تحمقهم. ها هو راه اللي سترو واللي تستر عليه واللي خباه واللي وكله واللي قرب ليه واللي خباه في الدار ما يمشي المخزن، راه يتحمل مسؤوليته، وكذا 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 وكذا. كاع الناس الدوار صلاتوا النبي وداروا واحد groupe تيمشي من مراكش كل ثلاث، تيمشي من مراكش ذاك السوق ديال ذاك الدوار، تيمشي groupe فيه اربعة تيبقى يقلبوا. انزل التصاور ديالو حيت خرجوا منهم بزاف، تيقلبوا واش تعرف هذا، تعرف هذا، تعرف هذا، تعرف هذا، تيقلبوا ليه. هما الكاميونات تقلب ما قلبوا ليه. دازت 4 شهور ما كاين السعيد في الارض. صافي ما بقاوش يمشيو للسوق، داو لي مذكر، تبعت بالهوية ديالو وداك الشيء، بقاو rechercher والصلاة على النبي. حتى واحد النهار والسيد تبع جالس في البيرو بوحدو بوحدو، جالس في البيرو كما تيقول هو الله يرحمه، ودخل عنده واحد السيد تيجري. دخل عند شي بوليسي، قال لي بغيت اسيدي واحد ال commissaire جا عندنا ديال l'APJ. قال لي شكون؟ قال لي هو السي دريس وكذا. قال لي طلع عنده، وطلع عنده. قال لي السي دريس؟ قال لي نعم. قال لي السعيد تقلبوا لي راه كاين. قال لي فين شفتو؟ قال شفتو في المدينة القديمه، في واحد قدام واحد l'hôtel جالس في المدينة القديمه، ديك l'hôtel ديال المدينه. قال لي كاين تما ولا خليت واحد ولد عمي حاضيه. السي التباع شاف تما تيقلب، ما لقاش المساعدين ديالو، هو يهبط معاه بوحدو. السي التباع حنا تنعرفوه، نخدم معنا، كان صحيح، كان fort، كان fort. دري، داك الدري عايش هو في البادية وعاش في هذا وعاش في القرية وعاش في كذا وعاش قرا ودار ودار ودار، كان دري صحيح، الله يرحمه. وهبط مع داك السيد بوحدو، قال يلاه وري ليا. وبقاو تيتجاراو، تيقول تيتجاراو هما من ال commissariat السمارين. هو يقول لي راه فين جالس. هو يجي عنده، يقول لي السلام عليكم. قال يقول لي سعيد لاباس؟ يقول لي سعيد فين تعرفني؟ قال لي بوليس بوليس بوليس، ضابط الشرطة انا. كان ديك الساعة سيدي ضابط الشرطة بوليس. تمشي معاه، قال لي جيتو. ويقول لي سي دريس، قال لي ما انت اللي فلان من اللي؟ قال لي اه. انت كنتي خدام هذا؟ قال لي اه. قال غنمشي معايا؟ قال لي انا غنمشي معاك. هو جبد ال menottes، قال لي بلا ما تجبد ال menottes، انا نمشي معاك بلا menottes. انا بغيت نقدم راسي، انا باغي نقدم راسي لكم. انا عييت مزناقي والهروب وناس هنا ناس هنا، تنصيف في الخلا، شوف حالتي كي ولات. حتى انا بغيت نقدم راسي لكم، نمشي للحبس. شدوا السي دريس، تيقول خشى يدو في الصمته ديال اللور هكا في الصمته، وبقى غادي معنقو تيهضر معاه. تيقول في المسطره ديالو كنت غادي معاه وتنهضر معاه وتنتكلم معاه باش ما نبقاوش غادي ساكتين وطيح ليه شي فكره، يبغي يدير شي لعبه. انا قلتها واحد النهار، نعاود نقولها الان البوليس والدرك، وتنقولها: لما تكون غادي بواحد المجرم، واخا عندك دير ليه ال menottes في يدو، القيد في يدو، خلي ال menottes في يدو، تكون غادي انت وياه، تكون غادي معاه، نهي بالهضره. ما تكون شادو غادي به وانت ساكت هو ساكت، راه تيخمم شي تخمام ويقدر يدير شي حاجه، يضربك، يدفعك، ويدير شي حاجه، يطرب شي بلاصه. بقى غادي وتهضر معاه، لاهي واللي سمعتيه كذا كذا، تتلاهي تلاهي بالهضره باش تلاهي معاك توصل بلاصة فين بغيت توصلوا. وهذا الشيء اللي دار السي دريس. وفاتني في واحد الحلقة قبل ديال ذاك الراجل اللي قتل مرته في الجبل، راكم تشدوها. السي دريس كان ديك الساعة عنصر، وباش غادي نبدا خينا القتيل دار ال menottes هنا، ال menottes القيد دارو هنا. السي دريس ربط يدو معاه، وكان غير يمكن نسيت ما قلتهاش لكم، كان غيتزوق واحد الجبل، عرفتي، نقز وجبد معاه السي دريس، وكان غير البوليس اللي عتقوه، كان غيطيح هو وياه من الجبل. وتنقول للبوليس عمرك ما تربط واحد، لا بوليس لا الدرك، شد شي واحد ودير يدك مع يدو، زعما ديرهم جوج. لا، شد ال menottes انت، هو اللي يكون مربوط به، انه قد يدير شحال كاس كيدك. السي دريس ديك الوقت تعاود بانها les poignets ديالو. وانا حضرت لواحد الدري خدام معنا، واحد ديال المونتوكا، واحد الوقت بقى الاخر بغى يهرب ليه، بقى تيجبدو تا هو البوليس تيغوت ويدي ويدي، والاخر تيدير تيغوت، كان بحال هيجان الاخر، والاخر خرج على يدي، جرحوه، تركت يدي هنا. رجعوا هادو بعض المعلومات ترميهم، بعض الخرجات ترميهم الدرك والبوليس، شي حوايج قلال بساط ولكن مهمين. ما عمرك تدخل ال menottes مع يدو، ولا كنتي غادي بشي واحد درتي لي القيد ولا ما درتيش لي القيد، menottes ولا لا، بقى تهضر معاه. سيدي بقى تهضر معاه، قال بقى تهضر معاه طول السوق ديال السماري، لكن ما كانش ديال ال menottes، كان غير معنقو شادو من السمطه وغادي معاه، الاخر غادي مطلوق. قال لها قلتيها، ويقول لهم ما ماتش. قال لي امها راه الحمد لله ما ماتش، كون قلت لها مصيبه. قال لي هو ودي كي وحده كي جوج، حتى ديك الشويرفه بغيتها تموت، انا بغيت ديك الشرفة حتى هي تموت، ما تيهمنيش تموت غير وحده، كيف كيف، كي وحده كي جوج، انا بغيت نقتلهم بجوج. كان تيعترف ليه في الطريق هو غادي به. دخلوا l'APJ وجاو الاخوان وجلسوه. قال لي ودي شنو سبب القتل؟ علاش قتلتيها؟ قال لي انا كبرت مع با في الدار، كان قامع امي، قامعها قمعا، امي ما تتنفسش، ما تتلش فمهم، ما تهضرش. وخوتي كنت تيخدمهم وانا منهم، تنخدموا حنا صغار، مضربنا تماره، وهو تيعيش مع راسو كي بغا وتسال مع راسو كي بغا، ويمشي للسوق وياكل اللي بغا، وحنا بقيتنا في القهر وفي الجوع، في القهر وفي الجوع وفي العذاب. اذا عطانا غير خبز يحسبوا علينا، وكنا شي ماكله يحسبها علينا، ما عمرك كدير داكشي اللي بغينا. وهزيت راسي مشيت تنسرح عند الناس، تنسرح، ومرة تنمشي عساس، مرة تنخدم بالناي. مشيت مع داك مول الكامي وخدمت معاه، تطبت عييت منه، ولكن ليا من الخلا ديالي معاه جمعت شي ريالات، جمعت فلوس، جمعت واحد 30 ولا 40 الف ريال كان في جيبي، جمعتها وقلت انا ندير مستقبلي ونشوف القدام. 40 الف ريال في ذاك الوقت كانت عندها قيمه، كانت قيمة عندها. وتيقول لانه في 1970 200 الف فرنك كان عندها وزن. قال لي قلت راسي وتعرفت مع ديك خيتي اللي مات، تعرفت معاها في الشارع في الزنقة وعجبتني ومشيت معاها. ولما كنت نهضر معاها غادي معاها في الطريق، لا ودي شوفي شتي انتيا الا ما كان عندك حد انا باغيك للزواج. قالت لي ومن بعد نهضروا في هذا الموضوع. دخلتني لدارهم ولقيت امها جالسه، وبقيت جالس معاها تنهضر، وقلت لها لا لا، راه ما بغيتها شي غير شي مصيبة ولا فساد، انا باغي هذا الزواج. قالت لي امو المهم اعطيها تمشي تصيفط العشاء. تيقول اعطيها 50 درهم. مشى جابوا العشاء ب 50 درهم، كلاو بثلاثه، ودوز الليل مع ديك البنت وطمعاتو بانه يتزوج بها. الصباح قالت لي شوف، ما عندك فين تمشي، دوز معنا واحد يومين 3 ايام هنايا. فين غتمشي؟ فعلا دوز معاهم 3 ايام وعجباتو القام جنتي والناس خوات يصرف ومن بغى يمشي. قالت لي شوف، واش بغيتي تزوج بيا؟ بغيتي نجمعوا راسنا ونكونوا في المستقبل وكذا كذا، خلي ديك الفلوس يبقوا عندك عند امي، انت راه تخرج غتضيعهم، خليهم عند امي. وجمع الفلوس عطاهم لامها، خلى لي شي حاجة قليله في جيبو، خلى الفلوس عند امها. مشى غاب وخدم ودوز واحد 12 يوم ورجع عندها كما تيقولوا، وهي تحل ليه الباب. قالت لي جبتي شي فلوس ولا والو؟ قال لها وندخل بعدا. قالت لي وانت تدخل، يلا دخل عند امها. ما جالس قدامها. قالت لي جبتي شي فلوس؟ راه فلوس عندك شي فلوس؟ عنده 12000 ريال، هو يجبدها لها، قال لها هي اللي كاينه عندي، تعطيها ليه. شي شوية هو يدق واحد قينه وهي تحل ورجعت. قالت لي ويلي ويلي، هذا راجل اختي، خصك تمشي، خصك تمشي. شداتو خباتو في واحد القنت، دخل واحد خينا ومشى هو خرج ما عنده تا ريال. تيقول خرجت تنتسنى ذاك راجل اختي يخرج ورجع انا. بقات تصنت على الباب، تسمع الضحك وداك الشيء وهذا وهذا وهذا. شي شوية بقى جالس في الليل تما سامر، هو يشوف داك خينا خرج وتيشوفها من الباب، ما شافوش، تيعنق ديك السيدة وتيقبلها في الباب، عرف بان ماشي راجل اختها. هو يجي عندها، قال لها صافي مشى، غندخل. قالت لي فين غندخل؟ قالت لي ندخل للدار. سير شوف فين تبان لك تدخل. سير الله يرحم باك، ماشي راجل اختي، ماشي سخر ورجع. قال هذاك راجل اختك، هذاك راجل اختك اللي انت تتقبلي. قالت لي ماشي شغلك، طلع، سدت عليه الباب، سير في حالك. واقف قدام الباب ويطلع عليه امها، طلعت عليه، قالت له واش غتمشي في حالك انت ولا لا؟ انا غتمشي وحدي هنا، خليو دار بوك، عطينا شبر تساع. تيقول له عطونا غير فلوس اللي عطيتو، ما كاين فلوس كلام ولا بويا، صرفناهم صافي مشاو، الله يهنيك. مشى وحيد من تما ومشى وخرج من المدينة وما عندوش. وتلقى واحد السيد عنده ferme وقال لي ودي ندبر شي خدمه. قال لي ما عندي ما ندبرك الا غتسرح عندي، سرح. ومشى تيسرح، ولكن فين تينعس؟ في الاسطبل، تينعس في الكوري. قال لي بدي واحد البليصه راه هي راه مزيانه وسط الكوري، صوبها، راه كان فيها واحد السرح قبل منك، راه عنده واحد فراش تما نعس فيه وكذا كذا. ولا تينعس في الكوري، في الكوري تيخمم تيبراني، تيخمم تيبراني وتيخمم في ديك السيدة دات الفلوس الاولى اللي جمع ودات الفلوس الثانيه، وقال غادي يرجع عندها ورجع الاخرى. واحد النهار هو يمشي عندها، قال لك المعلم راه انا بغيت نمشي ندور السوق وكذا وكذا كذا. هو يرجع عندها، رجع عندها، هو يدق في الباب. قالت لي جبتي شي فلوس؟ في الباب. جبتي شي فلوس؟ قال لها عندي وندخل. قالت لي ارى فلوس، انا عندي شي فلوس، جبد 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 غير نشوف، جبد غير نشوف، جبد غير نشوف. عنده شي فلوس قليله، شي 20000 فرانك وهذا. قال لها ها هي. قالت لي نشوف، وما تدخل خاف مني ولا نشوف، انا نشوف. بدات لي قالت لك طلق طلق حسن. قالت لي فلوس جايب، سير جيب فلوس صحيحه، انت جيب لي هذا الشيء، انت بغيتي نتزوج بهذا الشيء هذا ولا انا خويا عايش عام الفساد؟ غتخدم عليا، تخدم على امي، ما بقاش نفسد، خدم عليا. ولا كان غير بحال هذا الشيء ما ديما ندير به، وعطيني شبر تيساع. ويسد عليه الباب. عاوتاني الفلوس داتهم لي هما الثالثين. بدات تدق في الباب، تيدق، خرجوا شي جيران، خرجوا وحدين، شنو مالك مالك ما مالك؟ خرجت، قالت ما خلينا بغى يجلسيني، جي هاجم عليا قدام بابي. سير خويا، فين تعرفني؟ شي بغى يجلسيني، بغى يدخل عليا. شي جيران تما تيتازروا معاها وتعرفوها اش تدير، تعرفوا اللعبه، واخا هكاك تيتازروا. السيد براني، البراني محقور، جاو داروا فيه هذا، ما دازت في حالته ورجع للكوري. وهنا طاحت عليه الفكرة ديال يطب فيها يقتلها. هي امها انه عمره ما عرف المراة في حياته، كما تيقول عمره ما عرف شنو هي المراة في حياته، اول مراة اللي عرف في حياته هي هذيك. ومشى وخدا واحد البقره، خدا لها الربط ديالها، ديك القنبه ديالها، وفرقها على جوج، جمعها ودارها تحت ديك القنبه هنا وهنا. مشاو عندها واحد النهار في الليل ودق عليها ودار راسو، هز واحد الكفة ما فيها والو، دار فيها شي حجر وشي تخربيق زعما بحال جايب السخره. هو يدق، طلت عليه من الفوق السخره، قال لها حلي، وهي تحل. هو يدخل، قال لها فين؟ قالت لها شدي هادشي ودخلي. قالت لي يلاه دخل شوف واش بغيتي. سد الباب وجبد القنبه وهو يديرها لعنقها وطيحها وسط الكوزينة وبقات يجمع فيها في البنت. امها جالسة في واحد البيت، تتعيط عليها مالك، شكون شكون مالك يا، ما عرفتش بان بنتها راه تتقتل. وعزمها بديك القنبه وبقات يعزم فيها، وهو كان قصير ولكن كان صحيح، وعزم مزيان تحت قتلها تتخرج منها. وامها تبقى جايه، هو يتعرض لامها، شد امها ضربها طيحه وقجها، ولكن ما قتلش امها. هو صاحبها ماتت، ما شافها مراة هي كيما قال لهم هو، قال لهم انا نقج ذاك الفروج ديالها كي الفروج، يمكن كانت رقيقه ديك المراة. قجها وقال هذه راه ماتت حتى هي. بقات يقلب في الدار تما، هو يتبان ليه تصويرته معلقاها، تصويره ديك ال carte postale اللي صيفط ليها اللي هضرنا عليها، معلقاها حدا واحد المقله. هو شد ال carte postale وشافها وقلبها. هو ما تعرفش يقرا. شكون اللي كتب لي هذه؟ واحد صاحبه واحد المرة في الكاميو كتبها لي، قال كتب لي لواحد خيتي تنبغيها وبغيت نتزوج بها، كتب لها حبيبتي زوجتي اني كذا. اول رسالة كتب في حياته، اول carte postale صيفطها في حياته. كاين اللي كان تيصيفطوا les cartes postales، تيتباعوا، تيصيفطوهم، تيديرهم غير تنبر، تيصيفطوهم بلا جواب لا هذه بلا ديك. هو من جبد ديك التصويره، هو اشتركها كامله، اشتركها طراف وقطعها وخلاها تما. هذيك carte postale هي اللي غتكون هي اللي غتجبد ليه المشاكل. ومشى في حالته كما تيقول، خلاهم تمشي في حالته، واعترف بهذا الشيء كله، اعترف به. ولما بغاو يقدموا المحكمة وصوروا المسطره ديالو بعد. عفوا عفوا، انا كنت تنهضر، راكم عرفوا الهضرة ديالي تنمشي فيها كامل. هذيك التصويره اللي خرجوا من عند المصور اللي جبدوا، داوها وراوها لما في السبيطار، انما فاقت من بالكوما. قال لها تعرفي هذا؟ قالت لي الحرامي، فين يا بنتي وفين يا بنتي الحرامي؟ اكدت لي بانه هو. فين يا بنتي؟ فين درتي لي يا بنتي؟ هضر مع التصويره وعاشت، ولكن ما ماتش، ولكن البنت ماتت. وهو بغى يتقدم المحكمه، قال بغيت نسولك، بغيت سؤال واحد، خممت عييت انا، باش عرفتوني؟ قول لي ب carte postale اللي صيفطتي لها، ب carte postale صيفطتي لها هي باش عرفناك. قال العجب، درت كاع خطه تاعيت، خطه تاعيت وقلت ما غتشدونيش، وهربت عيد وقلت ما غتشدونيش، واخا عييت في الزنقة في الخرب نقدم راسي كاع، ولكن ما صحابنيش انا غتوصلوا ليا. قال لي وصلناك بديك carte postale. قال سبحان الله العظيم، هو قال لك سبحان الله العظيم. تقدم لك حياته تكمل مؤبد، حياته كلها دازت في عذاب، وكمل حياته في الآخر مؤبد في السجن. فينا هو يعلم الله، واش عاش ولا مات يعلم الله. نتمنى من الله هذه الرسالة توصل لكم وتكون رسالة تنفعكم. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.